واش نتلاقى مع البرازيليه؟ لا لا خويا، لا، ما نتلاقاش مع البرازيليه. المشاكل المشاكل. الا كنتو تعرفوا، انا déjà وصلني message، يعني déjà وصلني message من هذيك السيدة جاوبت، ماشي ما جاوبتش، ولكن خلوا الامور لا تتفاقم، حيتاش ما يمكنش انت غادي تجي في لحظة وغادي تقول لمرتك بسلامه، راه لقيت واحد السيد اخر، فهمتيني؟ حيتاش خصك انت ديما خصك تفكر اشنو جاي لقدام، اشنو جاي لقدام، فهمتي؟ خصك تفكر اشنو جاي لقدام، حيتاش ملي غتسالي داك العلاقة مع هذيك السيدة اللي غراتك، اللي غرك 8، حيتاش بزاف الناس كيقولوا لك 8 المليون abonnés. OK، علاش اش غادي نستافد انا من 8 المليون abonnés؟ طلع ال compte ديالي على دارها، ياك؟ طلع ال compte ديالي على دار هذيك السيده، وفي الاخر غتلقى راسك ساليتي مع هذيك و déjà خسرتي واحد العلاقة الاولى اللي عندكم déjà ولاد، فهمتيني؟ اللي اصلا قبل ما كانش شي مشكل، فهمتيني؟ لقيتي واحد stabilité في حياتك.